السلام عليكم. في هذا الشرح راح أشرح لكم كيف تسوون الرتب وكيف تعدلون على التاب. فيلا أترككم مع الشرح. أول شيء بنسويه هو تحميل البلوجنات، راح تلاقون روابطها كلها تحت. أول بلوجن معانا وهو بليس هولدر، بس ضاغطينه راح يتحمل. وظيفته إنه راح يجيب لك بيانات ولا وظائف ثانية، بس ما راح نتطرق لها. نروح للبلوجن اللي بعده وهو فالت. مختصر بلوجن يربط البلوجنات مع بعض، مو بس في التاب ولا بيرمس، لا راح يربط بلوجنات ثانية مع بعض، فلازم يكون معك في السيرفر حقك. نروح البلوجن اللي بعده واللي هو التاب. حمل آخر إصدار أو الإصدار المناسب لك، يعني هذا 1.20.1. ونروح البلوجن اللي بعده هو اسنشال اكس. البلوجن هذا راح يفيدنا بأنه يبين رتبة في الشات، لأن الرتبة ما راح تبين بالشات، ولا وظائف ثانية مثل إنه بيحط لك مسج برايفت سلاش هوم سلاش وار سلاش تي بي، أشياء كثيرة بس هاي ما راح نتطرق لها الحين. بنحمل اسنشال اكس شات ونحمل اسنشال اكس لأن هذه إضافة وهذا هو الأساسي. والحين هذا هو أهم بلوجن معانا واللي هو اللاك بينوس. وظيفته إنه يسوي لك الرتب ويحط فيها برميشنات. بعد ما تحمل البلوجنات كلها روح عند فايل بالاستضاف حقك، بعدين بلوجن، وبعدين ابدأ نزل كل البلوجنات هنا. هذا اللاك بينوس، هذا اسنشال شات، والت، بليس هولدر. بعد ما تثبت البلوجنات اكتب سلاش او بي، بعدين اسم حسابك ايمس. بعدها سوي ستارت للسيرفر عشان تشتغل كل البلوجنات. بعد ما تدخل السيرفر اكتب سلاش البي اديتور، راح يطلع لك رابط. هذا الرابط وسوي يس تمام، وبعدين انسخ هذا وروح عند الكونسل واكتبه هنا. بعد ما تكتبه ارجع عند اللاك بيجنس ونبدأ الحين نسوي رتبة. راح نسوي الحين 3 رتب. الرتبة الأولى واللي هي الديفولت واللي راح تكون ممبر، الرتبة الثانية راح تكون اونر، والرتبة الثالثة راح تكون سي اي او. نبدأ الحين نسوي رتبة. عشان تسوي رتبة تضغط على علامة الزائد. بعد ما تضغط على علامة الزائد تختار اسم المجموعة، هذا ما يهمك، مثلا أنا بكتب اونر، وبعدين الاسم المعروض عادي بعد هنا حط اونر، وبعدين تروح عند الوزن. الوزن هو أهمية الرتبة، في كل مكان الرتبة أرفع كل مكان الوزن حقه أعلى. وفائدة الوزن هو إنه مثلا لو كانت الرتبة مضموم لها رتبة تحتها، فالرتبة اللي تحتها مثلا تقول لك ممنوع تستخدم بلوجنات، بس وزن الرتبة اللي تحتها قليل، والرتبة اللي فوقها تقول لك مسموح لك تستخدم سلاش بلوجن، واللي هي انك تشوف البلوجنات. فالرتبة اللي فوق هي اللي راح تغلب، اللي وزنها أكثر. فمثلا هنا بحط 1000 عشان هو توتورنا. وبعدين البادئ هو اللي هو راح يكون قبل اسمك في التاب، اذا تذكرت بحط لكم صورة. وعندنا اللاحقة واللي هي راح تكون بعد اسمك في التاب. وعندنا الاصل، والاصل هي رتبة تابع له. يعني مثلا حطيت برميشنات لرتبة ديفولت، ما تبغى تعيد البرميشنات نفسها في رتبة الاونر والرتبة اللي بعدها، فخلاص تحط رتبة ديفولت كذا اخذت برميشنات رتبة الديفولت. بس لو تعارضت مع برميشنات رتبة الاونر، لان هذه وزنها اكثر، رتبة الاونر راح يتنفذ برميشناتها، حتى لو رتبة ديفولت ممنوع في ذا الشيء. الحين تركت لكم موقع الوصف اللي هو تلون فيه الاسامي زي كذا. فراح نبدا نسوي رتبة الاونر. مثلا نبدا نحط لون رمادي عشان الاقواس وكذا. نسوي اول قوس، بعدين ناخذ لون ذا الاحمر ونكتب اونر. خلينا نخلي اول حرف كابيتال تمام، وبعدين ناخذ نفس القوس ونحطه مرة ثانية هنا. الحين انسخ هذا الكلام اللي طلع لنا، تعال هنا وحطه كبادئ. اما اللاحقة عن نفسي ما ودي اسوي لاحقة لان شكلها ما هو كويس، يمكن في رتبة يوتيوب يطلع كويس. فناخذ نفس الكلام نحطه هنا بس عشان نشرح ونفرق بينهم بعد في الاي والار. الحين كذا نكون سوينا رتبة الاون. نيجي الحين نسوي علامة الزائد، راح اسوي رتبة السي او، اسويها وارجع تمام كذا. يكون خلصت رتبة السي او. خليت الاصل ديفولت عشان ياخذ الاوامر من عندهم. رتبة الاون راح يكون عنده بي، فما يحتاج اي برميشنات. نسوي اضافة مجموعة. الحين نروح عند الرتبة الثالثة وهي الاخيرة وهي رتبة الديفولت. ننتقل عندها راح تلاقون رتبة فاضية. فاول شيء نبدا فيه وهو نسوي ريفكس. نيجي ناخذه من هنا. مثلا عندنا هنا رتبة اونر، ناخذه ونحطه في ذا المكان ونكتب هنا ديفولت، او تقدر تكتب ممبر عادي اللي يريح. ديفولت نغير لونها بس اهم شيء. بعد ما تختار اللون حطيت هنا اي اصفر، اضغط على ذا. بعد ما تضغط عليه كذا تكون انضافت، فنضغط على اضافة اخر شيء. وهذه هي عندنا. الحين راح نسوي وزن للرتبة، فنروح عند رتبة الاونر ننسخ الامر الجميل، نرجع عند ديفولت ونحطه هنا 1 لان هذه اقل رتبة. نضغط على هذا بعدين اضافة. الحين عندنا اوامر لازم نطفيها من رتبة الديفولت. مثلا سلاش سيد لا يطلع سيد العالم ويخرب عليك ابو السيرفر حقك، طلع كل الدايموند كل الاطارات. وسلاش بلوجن لا يشوف البلوجنات حقتك ويظرفها.
وسلاش بيبر شيء مهم، ما ادري هذا اللي اقدر اقول لك اياه انه شيء مهم. هذا سلاش بيبر الثاني اللي هنا، بس انه خلوني اتاكد من هذا. تمام، بعد ما تاكدت ان ذا معنا فنكتب مره ثانيه سلاش شيبر. هذا هو اللي معنا، هذا اللي تحت هنا زون كذا. ايوه هذا هو اول شيء قاري. بعد ما تختارهم كلهم روح عند القيمه وحط فولس، كذا ما راح يقدرون يستخدمون هذه الأوامر. وإذا عندك أي أمر زيادة ما تبغاهم يستخدمونه حطه هنا. تمام، سويت إضافة. طيب لو تبغى تعطيهم بالمشن، مثلا تبغى يستخدم فلاي، اكتب هنا سلاش فلاي، لأن احنا حملنا السنشل عنده فلاي، فعرض راح يطلع لك مثلا كذا وتو وبعدين تسوي إضافة. طيب تبغى الأمر هذا يكون الوقت معين، يعني بعدين يروح مثلا يوم واحد، تيجي تروح عند البادئة وتختار مثلا يوم 14. خلاص يوم 14 الأمر هذا راح ينتهي. وعندك هنا السياقات، مثلا تختار لما يكون AFK يتفعل هذا الشيء، أو لما يكون في السجن يتفعل، أو لما يجي له ميوت يتفعل، أو لما يكون فينش يتفعل، أو لما يكون فطور معين من الجيم مود يتفعل الأمر هذا، أو في عالم معين لو كان في عوالم. فأنا بحط بدون أي سياقات وبنحط إضافة. لو أبي مثلا أعطيه OB في بلوجن معين، يعني يصير عنده OB بس في ذا بلوجن، مثلا أنا بكتب سنشن دام هذا البلوجن ضفناه، بعدين تحط نقطة وتحط نجمة كذا، خلاص جات لك كل برميشنات البلوجن هذا وتحطها إضافة. لكن لا تسويها، نصيحة لا تسويها، يعني اختار الأشياء اللي أنت تبي تضيفها بنفسك، قاعد كذا نقي اختار TB وأشياء زي كذا. تمام، الحين تقريبا شرحنا كل شيء، بس مثلا بروح عند CEO أقدر أحط هنا علامة زائد وأضيف له رتبة تكون معاه، يعني مثلا أبي CEO ياخذ برميشنات الأونر، أحط هنا الأونر وخلاص ياخذها كلها. لكن هذا ما يحتاجه خلاص، بس أهم شيء حط الديفولت. بعد ما تخلص تعديلك كامل اضغط على حب، بعدين أحط كود، خذ هذا الكود وروح عند الكونسل وحطه هنا. تمام، بعد ما تحط الأمر راح تلاقي إن الرتبة جاتك تلقائي واللي هي الديفولت. طيب لو تلاحظون إن اسمي لون رمادي، أنا ما أبي اسمي لون رمادي، وأبي مسافة بين اسمي وبين الرتبة، فبروح أعدلها الحين. فنروح أول شيء عند رتبة الديفولت ونروح عند البيج فيكس وناخذ هذا اللون اللي نبي لون أخضر، ننسخه ونسوي مسافة واحدة، بعدين نحط اللون. ونروح نفس الشيء عند رتبة الأونر، نروح عند البيج فيكس حقها ناخذ اللون الأحمر ونسوي له الأصل. CEO نفس الشيء مسافة، بعدين نسوي الأصل، وبالأخير نسوي ننسخ هذا، نرجع عند الكونسل ونحطه. أوكي كويس، نطلب مني كتب يشرح. لو طلع لكم زي كذا بس نسخوا هذا آخر شيء أو سطر بالكامل، سوي له كوبي بعدين لصق. هذا زي تأكيد. الحين بعد ما ترجع اللعبة راح تلاقيه تطبق، شوف كيف لون الرتبة. والحين بجرب البرميشنات اللي سويتها في رتبة الديفولت، مثلا سلاش بلوجن بشوف إذا هو شغال. أوكي هو شغال تقريبا، شغال بشكل غير مكتمل، أساسي شغال. السبب هو DOB هاي حمس. تمام كذا أكون شلت من نفسي الأوبي. الحين لو أكتب سلاش بلوجن أصلا ما يطلع لي، لو أكتب سلاش سيد ما يطلع لي، بس لو أكتب سلاش فلاي أنا أعطيت نفسي فلاي فخلاص أقدر أعطيه، بس مع جيم مود فما ينفع. الحين أرجع أعطي نفسي أوبي سلاش أوبي هاي حمس. بعد ما تعطي نفسك أوبي مرة ثانية اكتب سلاش LB يوزر، بعدين اكتب اسم الشخص اللي تبغى تعطيه رتبة معينة، نت ست وبعدين اختار الرتبة اللي تبي تعطيه إياها. مثلا أنا بعطي نفسي أونر، شوف صار معي أونر الحين وبين سون. بعد نفس المشكلة إن ما في مسافة بينهم، خلونا الحين نروح نسوي المسافة. إيش نتعدل مشكلة المسافة؟ نفس الشيء تروح عند الرتبة، مثلا الرتبة هي أونر وتيجي هنا تحط مسافة بس كذا تسوي ناخذ هذا نحطه هنا. تمام، الحين لما تدخل لعبة راح تشوف النتائج. طيب الحين كيف تشيل من واحد رتبة؟ مثلا تيجي هنا تكتب نفس الأمر بس تكتب ريموف، بعدين تختار رتبة تبغى تشيلها، مثلا أبغى أشيل أونر كذا انشالت مني ورجعت ديفولت. تمام، الحين يمكن تواجهكم مشكلة اللي هي لما تكتب الشات، ما تكتب TTT تشوفون رتبتي في أول شيء هذه الأقواس، وثاني شيء في اللون حقي لأن معي أوبي لوني أحمر، فنقدر نعدل هذا الشيء الحين من Essential X. تروح عند الفايل، بعدين تروح عند بلوجنز، بعدين تروح عند ملف Essential X، بعدين تروح عند Config. بعد ما تدخل على Config تنزل تحت كذا شوي راح تلاقيه هنا OB name color. تمام نكتب نون يعني ولا شيء، وبعدين تنزل تحت لحد ما توصل سطر 904. ايوه بعد ما تروح عند سطر 904 تلاقي هذه اي شكل الرسالة في السيرفر بشكل عام. تيجي مثلا تشيل هذه الاقواس حقتهم لان ما حد يبيها، وتحط مسافة، تحط نقطتين، مثلا نبي النقطتين هذه يكون لونها ابيض كذا في السيرفر كامل. ونيجي هنا اوكي خلاص الامور هنا تمام كذا، فنسوي سيف. الحين كل اللي عليك انك تكتب essential بعدين بيلو كذا بلوك نرجع حمل. الحين لو تكتب شيء بالشات شوف الضبط. الحين ننتقل النقطة الأخيرة واللي هي التاب، كيف تعدل على التاب. مستحيل تمشي فوق ذا التاب.
تروح عند فايل لوجنز، بعدين تروح عند التاب، وبعدين تروح عند كونفيج. نفس الشيء بالضبط. هنا إذا تبي تفعل ولا تقفل التاب خلته يعني مفعل. وهنا اسم السيرفر، أنا بكتب اسم السيرفر ماينتور. بعد ما اسوي التعديل اسوي سيف، بعدين ارجع للعبة اسوي تاب ريلود، صار فوق مكتوب ماينتور. طيب الحين بسوي تعديل ثاني واللي هو الويلكم اللي فوق، بشيل علامة تعجب وبصغر الاسم حقي، ونفس الوقت لو اقدر بصغر الويلكم. فعشان اشيل علامة تعجب بسوي عند هذه علامة تعجب واشيلها، واشيل هذول اللي هو علامة تعجب ما احتاجهم ابد. وبعد نروح عند البلاير ونشيل هذه تكبر الاسم، ونروح هنا عندنا هذه الرامات اللي يستخدمها السيرفر. نفس ما بين لي رامات راح اشيلها ونسوي الحين نسوي سلاش تاب ريلود. بعد ما سويت التاب ريلود علامة تعجب راحت واسمي صار صغير والرامات اختفت. الحين نرجع لموقعنا اللطيف هذا، نحط مثلا رابط الديسكورد ونخلي لونه هذا اللون الأزرق، وننسخه، ونيجي هنا ونشيل الانيميتد ونحط مكانه حقنا. بس انه خلنا نحذفها كلها ونحذفها كامل ونحطها زي كذا ونسوي سيف. وبنفس الوقت لو تبي تسوي فراغات، انا ارجع اللعبة على السريع، تشوفون تحت اونلاين ستار في فراغ وتحت البنك في فراغ. مثلا ابي اسوي فراغ فوق الداتا، فتيجي تنسخ هذا وتسوي شيفت وانتر وتسوي كنترول فيه كذا، نكون سوينا فراغ تحت الداتا. الحين لو اسوي سلاش تاب كذا سويت تاب ريلود، تشوفون الحين صار في فراغ تحت اللاعب. هذه النقطة المفروض اوضحها لكم من البداية. تشوفون هذا اللي هنا كله، هذا هو اللي فوق، هذا المنطقة اللي فوق من التاب. اما ذا كل اللي تحت، هذا المنطقة اللي تحت من التاب. راجعين التاب، هذا كل المنطقة اللي تحت، وهنا بالنص يكون موجود اللاعبين، بس هذا خيار ما هو مبين. الحين ننزل تحت هنا نروح السطر رقم 61 20 قفلته، تحط هذه فولس لو تبغى تخفي البينج اللي جنب اللاعبين. اوريكم يعني الحين نسوي سيف، نرجع اللعبة سلاش تاب ريلود. بعد ما سويت ريلود البينج اللي جنب اسامي اللاعبين اختفى. لو تبي يرجع بس سوي له تو. واحد من الاشياء المهمة اللي لازم تسويها، تيجي هنا عند السطر تقريبا 45 تروح عند جروب وتبدأ ترتب التاب حقك، ايش هي الرتب اللي تظهر فوق بعض وايش هي الرتب اللي تظهر يعني تحت. فكل ما كانت رتبة يسار كل ما كانت فوق، كل ما كانت الرتبة يمين كل ما كانت تحت. فأنا ما عندي إلا 3 رتب، سي اي او وراح يكون بالنص والأونر فوق والديفولت تحت. ننتقل الحين النقطة الأخيرة وهي المتغيرات، زي أونلاين، زي ستاف أونلاين، زي بلاير. أنا ستاف أونلاين هذه أنا ما استخدمها، خليني أشيلها. هذه الأشياء اللي ذكرتها كلها تجيبها من البليس هولدر. والحين راح يكون شرحنا مع البليس هولدر جيت هوب، هو المكان زي الويكي كذا حق اللي فيه المعلومات. فتدخل هنا تدور عن الشيء اللي أنت تبغى تجيبه، عنوان رئيسي. مثلا بنزل قاعد أدور عن البلاير، أيوه هذا هو البلاير. دخل على البلاير راح تلاقي هنا أشياء كثير تقدر تجيبها عن البلاير. طيب مثلا خلاص انا لقيت هذا البلاير، هذا الشيء اللي انا ابيه. اروح فوق راح يقول لي هنا ايش تحتاج عشان تجيب المعلومات هذه حقت البلاير. طبعا تحتاج تثبت بلوجن من البليس هولدر، وفوقها تحتاج ان يمكن تثبت بلوجن ثاني او يمكن بس تكتب امر زي كذا. نسوي كوبي ونرجع للعبة ونسوي بس كذا، الامر يكون تحمل معنا، نرجع نحمله ريلود وكذا تحمل خلاص تثبت معنا. الحين باخذ شيء من هنا، مثلا باخذ بلاير تايم. ما ادري في اكثر من شيء في بالي البلاير تايم، بس يلا نجرب ونحط هنا هذه علامة حقت اللون، بعدين نحط بعدين نحط تايم بلاي مرتين، نحط هذا البلاي تايم حقنا. رجعت فوق ما نضبطها شوي، يعني مثلا نحط هنا لون ابيض هنا نوجهها لون احمر. نسوي الحين تشوفون تاب، نسوي تاب تشوفون تايم بلاي، يعني كاني كاتب بلاي غلط ولا الخط سيء، انا ما ادري، واحد من الاثنين. لكن ما شاء الله عليهم بذمة وضمير قاعد يحسب بالتك. هذا التك ولا لا انا ما ادري، المهم انه بذمة وضمير. الحين خلينا نسوي دمج بين شيئين اللي هو بلاير سليب تك، وهنا عندنا اونلاين. طبعا في بليس هولدر يجي مع بلوجن معين، يعني مثلا انت حملت التاب يجي معاه اونلاين، يجي معاه بينج، يجي معاه بلاير. ففي اشياء كذا تيجي جاهزة وفي اشياء لا لازم انت تحملها. خلونا نيجي كذا هنا في ذا المكان ونسوي مسافة، ننسخ البينج ونكتب هنا سلي، ونيجي ناخذ البلاير اونلاين ونسوي له كوبي ونسوي بس هنا تمام. بعدين نحط هذه العلامة عشان تفصل بينهم كي ما نحتاج مسافة في المكان، ونحط البلاير سليب تك. اوكي انت ارجع فوق بلاير سليب تك، خلينا نغير لونها اللي لونها زي كذا، وهذه خلينا نخلي لونها رمادي. ايوه الحين خلينا نسوي سيرش تاب ريلود. ايوه هذا في لاعب واحد لكن ما في ولا احد نايم. الحين ليل، مفروض انه ليل ولا في واحد مخلي بالبويم مخلي ذا المكان عند خلنا نجيب سرير. تمام جيت غيرت الوقت الحين، نحط سرير ونشوف التاب. لا التاب اوكي ما يبين للاسف. كان ودي اوريكم انه شغالة بس واضح انه ما في احد فاتح الحين. خلاص وصلنا لنهاية الشابتر.